الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين ولا تحزن وخلصنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا فردا يترا حيا قيوما دائما أبدا لم يتك صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبير تكبيرا بشفاعة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر بالله.